لقاء اليوم يختتم الاهداف. اهلا بكم من جديد في استاد العرب، وشكرا كابتن جمال عبد الحميد على الفقره الاولى اللي ارجو انها كانت تكون ممتعه بالنسبه لكم. انا استمتعت بيها جدا. حديثنا في قضيتنا اليوم في استاد العرب عن جرح غائر في قلوبنا جميعا، وهي الرياضه اليمنيه. ولكن احنا هنحاول نتكلم كمان بامل عن المستقبل، لان مهما دامت الحرب بالتاكيد هيعقبها السلام، وان شاء الله ترجع تعود اليمن السعيد كما تعودناه دائما. النهارده بيشرفنا استاذ فرحان المنتصر، مدير عام الاعلام بوزاره الشباب والرياضه اليمنيه. اهلا وسهلا يا فندم. اهلا وسهلا فيك، وانا سعيد ان اكون ضيف على هذا البرنامج العربي الكبير الذي يتابع الرياضه من المحيط الخليجي. استاذ فرحان، نبدا كلامنا. ما الذي تبقى من الرياضه اليمنيه؟ ونحن نعلم صعوبه الظروف التي يمر بها الشعب اليمني، ولكن نريد ان حديث الامل ايضا. ما الذي تبقى وما الذي نستطيع ان نبني عليه للمستقبل؟ يعني الباقي هو املنا انه بمستقبل افضل، وان شاء الله الحرب تنتهي وتعود الرياضه اليمنيه الى سكه بدايه حقيقيه، رغم الظروف التي تمرها البلد في الوقت الحاضر، الا انه الشباب يعشق الرياضه بمجرد انه في المناطق المحرره كثيره، بمجرد انتهاء الحرب ومجرد انتهاء المشاكل والخطر تعود الفرق الى تمارينها وتعود الانديه للعب، والمناشط تستمر بشكل غريب وبشكل عجيب. الناس تقبل على الرياضه مباشره فور انتهاء الازمه او تلاشي الاعمال القتاليه الخطره. حتى امس في احد المناطق في محافظه ابين بيلعبوا مباريات كره قدم على بعد مسافه بسيطه من المناطق اللي فيها ما تزال قتال يعني. وعدن مثلا، يعني عدن ظروفها اكثر استقرارا. عدن الان الحمد لله ظروفها مستقره، ونحن كوزاره الشباب والرياضه نشرف على الكثير من المناشط الرياضيه في كل البطولات وفي كل الالعاب. صح انها بطولات غير رسميه، لكنها مناشط تساهم في تطبيع الحياه، وان شاء الله خلال المده المقبله والايام والاشهر المقبله ستسعى وزاره الشباب والرياضه مع الاتحادات الرياضيه في الجمهوريه الى العوده الى النشاط الرياضي الرسمي. طب نذهب للحديث عن المنتخب اليمني، وهو يشارك في تصفيات كأس العالم وتصفيات كأس الأمم الآسيوية التي ستقام في الإمارات، وأيضا بطولة خليجي القادمة. فحضرتك تكلمنا على المنتخب اليمني، وأحد الحاجات أنه بيعمل معسكر في القاهرة. نعم، المعسكر أو المنتخب اليمني بدأ هذا الشهر معسكر طويل في العاصمة المصرية القاهرة، ونشكر مصر شعب وقيادة ورياضيين على الحفاوة الذي دائما نجدها في هذا البلد الذي أصبح بالنسبة لنا رئة نتنفس منها للعبور إلى العالم. المنتخب مش مجاملة، يعني هي عبر التاريخ الشعب اليمني هو أحد أقرب الشعوب حضارة وثقافة للشعب المصري. حتى اللهجة العربية المستخدمة، اللهجة المصرية، هي أحد أقرب اللهجات ليها في الدول العربية، هي اللهجة اليمنية. فيعني القرب بيننا قرب تاريخي وقرب كبير يعني. طبعا ان شاء الله. فانتم منورنا. حياك الله. بالنسبة للمنتخب، نحن منتخبنا غادر تصفيات كأس العالم 2018، وبقي لنا حظ ان شاء الله وامل كبير في التأهل الى نهائيات اسيا 2019 في الامارات، وان شاء الله تكون المره الثانيه اللي نتاهل فيها للنهايات الاسيويه. خضنا اول مباراه وفزنا على فريق طاجكستان بهدفين مقابل هدف، وامامنا العديد من المباريات، والمؤشرات تقول انه في امكاننا ان احنا نعبر للمره الثانيه الى النهائيات الاسيويه. رغم الظروف ورغم الواقع الذي نعيشه في اليمن، الا ان الاتحاد اليمني لكره القدم استطاع ان يحافظ على وجود منتخبات وطنيه، واستطاع ان يشارك ويوفي بالتزاماته في المشاركات الخارجيه على كل المستويات، الناشئين والشباب والمنتخب الاول. المنتخب الاول يعتمد على عناصر تقريبا مجربه، لكن انه تاثير عدم وجود مسابقات رسميه واضح على مستوى اللاعبين اللياقي، وان شاء الله المعسكرات الطويله هذه تساهم في انه اللاعبين يستعيدوا كثير من لياقتهم، يكونوا عند المستوى ويتم او يستطيعوا تحقيق امل التاهل واسعاد الجمهور اليمني ان شاء الله. اذا اهم التزامات المنتخب اليمني في الفتره المقبله هي تصفيات كاس الامم الاسيويه التي ستقام في الامارات 2019. نعم. ولعبتم مباراه واحده. لعبنا مباراه واحده. طاجكستان كسبتوا 2-1. المباريات بتقام فين يا فندم؟ شوفوا نحن اللي هي الارض اليمنيه. نحن من 2011 ونحن نلعب خارج ارضنا.
نحن محظورين من ملاعبنا محظوره من الفيفا لاسباب انه دواعي امنيه. واحنا المنتخب اليمني بيختار قطر كملعب يعتبر ملعبه، ويلعب المباريات الاخرى في ملاعب الفريق المنافس. يعني طبعا. ايوه. والفرق اللي في والمنتخبات الموجوده في مجموعتنا هي تقريبا في المتناول اذا نحن احسننا استغلال الفرصه باعداد المنتخب بشكل جيد. هي ايه مجموعه اليمن في مجموعه اليمن هي اسمه اللهم صل على رسول الله، هي طاجكستان والنيبال والفلبين. وبياخدوا واحد بس من المجموعه. بياخدوا تقريبا منتخب واحد. منتخبين تقريبا. اذا اليمن يمتلك فرصه حظوظ اعتقد اعلى من هذه المنتخبات. طالما نحن تجاوزنا الفريق الاصعب في المجموعه وهو طاجكستان، وان شاء الله نتجاوزه بالاياب، فاعتقد نحن الاقرب. اذا نتمنى ان شاء الله المنتخب اليمني يتاهل للبطوله الاسيويه، وان شاء الله يقوم بتمثيل مشرف لكل العرب في هذه البطوله. ان شاء الله يعني. طب استاذ فرحان، بالنسبه لبطوله خليجي القادمه، نحن نعتقد انه بطولة خليجي اضافت كثير للكرة اليمنية، على اعتبار انه اصبحت وضعتنا امام امتحان صعب ان نجاري او ان نتنافس مع المنتخبات الموجودة حولنا في شبه الجزيرة العربية بما لديها من امكانيات مادية وما لديها من بنية تحتية وما لديها من لاعبين يتلقون تدريب جيد واعداد ممتاز. وكانت يعني مشاركتنا مشاركة طيبة وتحدي نحن خضناه، وكان تأثيره إيجابي من خلال أنه استضفنا بطولة خليجي 20 في عدن في 2010. من خلال هذه البطولة يعني بنينا ملاعب وبنينا استادات على مستوى عالي. صح أن الحرب دمرت كثير، أبرزها يعني اللي هو ملعب عدن، ملعب أبين، وتحولوا الى حطام، لكن ان شاء الله بإرادة الانسان اليمني ان شاء الله والدولة اليمنية وستعود هذا الملاعب. نحن ان شاء الله يعني دائما اليمن بلد شعب عظيم طبعا، وبلد بتاريخه على مستوى ممارسة الرياضة او على كل الجوانب. وفي خليجي القادم اللي يمكن ان شاء الله يكون في قطر او في الكويت الان لم يحسم الامر، سنسعى إلى أن نكون بالمستوى أو بذلك الذي لا يقل عن ظهورنا المشرف في خليجي 22 الذي يقيم في دولة أو في المملكة العربية السعودية أواخر 2014. طب حضرتك مدير عام الإعلام بوزارة الشباب والرياضة اليمنية، هل هناك رياضات أخرى تستطيع الوزارة أن تركز عليها في المناطق الأكثر أمنا في اليمن؟ بالتأكيد نحن في عدن وفي العاصمة المؤقتة للجمهورية اليمنية أقمنا العديد من البرامج الرياضية، والفضل في ذلك يعني يعود إلى أنه الرعاية اللي نحصل عليها من الحكومة ومن معالي الوزير الأستاذ نايف البكري وزير الشباب والرياضة، الذي يوجه له كل الشكر على ما يقوم به من دور لإحياء وتنشيط الرياضة في المناطق المحررة حتى الآن. نحن في عدن أقمنا برامج رياضية شعبية على مستوى الفرق الشعبية، على مستوى فرق المحافظات، وعلى مستوى الاتحادات المختلفة في الملاكمة، في رفع الأثقال، في التايكواندو، في الكاراتيه. حاولنا أن نعيد إحياء الألعاب التي كانت قد تغط في سبات إجباري بسبب الحرب، والملاعب استعادت حيويتها، الأندية استعادت نبضها، وإن شاء الله الأيام القادمة مقبلة على أحداث أهم. نحن نركز على فئة الناشئين والشباب بشكل واضح، وإن شاء الله في عدن ستشهد في الصيف القادم سنقيم أول أولمبيات يعني محلية لفئات الناشئين والشباب على مستوى كل المحافظات المحررة، وبتكون إن شاء الله تكون هذه بداية لإعادة بناء حقيقي للرياضة في اليمن، يعني لأنه نحن في الحرب لا شك تأثرنا، وأنت تدري أنه أو تعلم أنه كلما كان في توقف كلما كان في تأخر بشكل كبير بالنسبة للرياضة. طيب حضرتك قبل توليك المنصب العام كنت أحد كبار المنتقدين لاتحاد الكرة اليمني، هل أنت لسه على هذا الانتقاد الكبير؟ هو شوف، لا شك أنه أي عمل له منتقدين ولا مؤيدين، ودائما وما تزال لي آرائي، إلا أنه في الوقت الحاضر أعتقد أنه الأهم دعم اتحاد الكرة ودعم عمله. أنا ما زلت على رأيي وعلى مواقفي، كثير من المواقف التي أرى أنه يجب أن يتم وأن يقوم بها اتحاد الكرة. ما زلت أنا على كثير من القناعات. زي إيه يا فندم؟ يعني العمل المؤسسي، ضرورة اختيار المدربين، تنظيم الموسم الرياضي، الالتزام باللوائح،
كثير من الاشياء وكثير من المخالفات او الاشياء التي كان يتم تجاوزها دون أن أعتبرها مقياس للفشل. يعني الآن من الصعب الحديث عليها، احنا نتكلم الآن عن يعني أشياء يجب أن تتوفر. يعني احنا مهمتنا نحن نعيش الجسد الرياضي. بعد ذلك نعود إلى مسألة الانتقاد، لأنه أحيانا يكون ما في شيء تنتقده، أنت طالب بشيء يوجد حتى تنتقده. الآن احنا ندعم اتحاد الكرة، ندعمه بكل ما لدينا من إمكانيات إعلامية، إمكانيات شخصية، إمكانيات حكومية، حتى يفي بالتزاماته. لأنه إلى الآن ما معنا لنا ندعمه. بعدين عندما تنتهي تضع الحرب أوزارها ونعود إلى الحياة الطبيعية سنعود لننتقد ونقوم ونطالب، وهذا من حقنا يعني. وطبعا المنصب لا يمنع أن واحد يقول رأيه بحرية. هو دعم ودعوة، دعم للاتحاد في هذا التوقيت، ودعوة إلى تضافر جميع الجهود خلف الاتحاد حتى تعبر اليمن هذه الأزمة. ما بيش لنا خيار آخر، لأنه يعني الوقت الوقت هذا ليس وقت كلام، الوقت هذا وقت عمل يعني. وإن شاء الله ربنا يعين الجميع ويوفقهم إلى ما فيه صالح الرياضة اليمنية. طب بالنسبة لمدرب المنتخب اليمني الحالي، حضرتك تكلمنا اكتر عنه، واحنا كنا يعني عندنا تاريخ من المدربين المصريين الذين تولوا منصب المدير الفني للمنتخب اليمني قبل كده، بس دلوقتي مفيش مدرب مصري. احنا علاقتنا في الرياضة المصرية علاقة قديمة منذ زمن بعيد، ومنذ تألق الكابتن علي محسن في نادي الزمالك، وباعتباره من صناع المجد في هذا النادي العربي الكبير. طبعا نحن طبعا من ابرز المدربين اللي عملوا عندنا في اليمن كان الكابتن محسن صالح، وكان صاحب بصمه في خليجي 17 او 18 اللي اقيمت في دوله الامارات العربيه المتحده. ودائما مش الا في محسن صالح، كثير من المدربين عملوا في الانديه اليمنيه وكانت لهم بصمات وكان لهم حضور وكان لهم تاثير. المدرب الحالي للمنتخب اليمني هو مدرب الضروره، يعني لم ما كانش خيار لدى الاتحاد اليمني، او ما كان فيش خيار اخر الا هو. وهو في المناسبه هو مدير فني للاتحاد اليمني لكرة القدم. مدرب مؤهل اكاديميا، لكنه مش اسم كبير في عالم التدريب يعني في ناس يكونوا. يعني ايه خبرته التدريبيه السابقه على تولي تقريبا المنتخب اليمني؟ يعني اعظم مستوى دربه تقريبا فريق السيدات ومنتخب السيدات لاثيوبيا. هو المدرب ابراهيم مبراتو، يعمل في الاتحاد اليمني منذ مده طويله، هو خبير بشؤون الكره اليمنيه، هو عارف اللاعبين بشكل جيد، قريب منهم يتفهمهم، وتقريبا حتى حاجز اللغه زال بطول مده وجوده في اليمن، اصبح يتحدث العربيه، وهو ممرن جيد، لكنه مش الطموح الذي يطمح له اللاعب اليمني او لا كمتابع وكناقد رياضي يمني. نحن كان في فتره فترات درب المنتخب المدرب سكوب الذي درب منتخب مصر في كاس العالم للشباب، كان حقق معه بعض النجاح، او مش بعض النجاح، منح المنتخب بعض القوه، وكان الجمهور يتطلع الى استمراره. لكنه من اخطاء اتحاد الكره اليمني اتحاد الكره في اليمن انه فرط بهذا المدرب ولم يحسن التعامل معه. طب اين ينشط لاعبي او معظم لاعبي المنتخب اليمني؟ يعني في اي الدوريات؟ اللاعب اليمني معظم لاعبي المنتخب ينشطون في المسابقات الوديه التنشيطيه محليا في الوقت الحاضر. لدينا عدد بسيط من اللاعبين المحترفين في عمان، في البحرين، في العراق، والمدرب يختار منهم دائما من هو الجاهز لتمثيل المنتخب، وان شاء الله يعني يكونوا اضافه جيده للمنتخب في الفترات القادمه ان شاء الله. يعني معظمهم ينشط في بدون دوري في محليا في اليمن، نحن في الدورات بطولات تنشيطيه. يعني نحن مثلا اتحاد الكره في عدن يقيم بطوله تنشيطيه للانديه، اتحاد الكره في حضرموت يقيم بطوله تنشيطيه للانديه، حتى في صنعاء يقيموا بطولات يكسبوها طابع سياسي، لكنها في الاخير تنشط اللاعبين يعني. واللاعبين دائما في لعب متواصل، صح انه ما فيش ذاك التمرين، بس اقل شيء انه في علاقه مستمره بكره القدم. طبعا في ظروف الحرب اللي بتمر بها اليمن، الاعلام بيبقى فيه استقطاب كبير جدا في داخل الاعلام احيانا كثيره داخليا، لكن هل بيتعرض المنتخب اليمني لهذا الاستقطاب ما بين اطراف؟ نحن كوزاره في الحكومه الشرعيه نحرص على انه تكون الرياضه بعيدا عن الاستقطاب السياسي والحزبي والمناطقي وحتى المذهبي. نحن نعتقد انه المنتخب يمثل اليمن ويمثل الجمهوريه اليمنيه، ويجب ان يوظف لصالح انه هذا التمثيل.
واقحام الرياضة في السياسة يفسد ما بقي من رابط يعني في هذا الهامش، وهو الرياضة الذي لحد الآن لم يدخل أو لم يتم إقحامه بشكل كبير في جانب الصراع الدامي الدائر في الوطن. دي مهمة ثقيلة جدا على وزارة الشباب والرياضة، وعلى كمان إدارة الإعلام داخل وزارة الشباب والرياضة. ما احنا يعني نعتقد أنه الشعب اليمني طيب بالتأكيد، والإنسان اليمني عاطفي، والإنسان اليمني كلما يعني صح أنه نحن نعيش أزمة طاحنة ووضع سيء، لكن إن شاء الله يعني ربنا يعيننا على سنون نحافظ على أقل شيء أنه اللحمة الرياضية يعني. وبالمناسبة نحن دائما وزارة الشباب والرياضة في الحكومة الشرعية حرصت على أنه تحافظ على كثير من الأشياء. الاتحادات اليمنية بقوامها أعطيناها فترة للعمل في المستقبل ومنحناها الشرعية للعمل. اللجنة الأولمبية لم نمسها ولم تتدخل في عملها، وما زلنا نمنحها الاستقلالية وتشتغل بشكل يعني يخدم الوطن وبشكل بحيث انه ما تدخلش في السياسه، وان شاء الله ما تدخل في السياسه. اتحاد الكره ما زال يعمل بقانونيه وبلائحته الخاصه وبقانونها الخاص، ولم نتدخل في عمله اطلاقا. يعني نحن كوزاره ندعم ونساند ونوجه ونراقب وفقا للوائح، غير ذلك نحن نحاول نمنح هذه الهيئات الرياضيه الاهليه، لانه نحن حكومه وهي مؤسسات اهليه، ونحاول ان نساعدها في القيام بعملها بما يتوائم او متلائم مع اللوائح ومع تطلعات الرياضيين اليمنيين. ده اللي حضرتك بتقوله مهم جدا، لانها مهمه ثقيله جدا في هذا التوقيت، لان في دول اكثر استقرارا من اليمن وتم تجميد النشاطات فيها. فيعني ان اتحاد الكره مستمر، وان المنتخب اليمني ما زال يصارع في بطولات مختلفه، فهذه مهمه ثقيله ومهمه يعني متميزه تقومون بها يا فندم. وهذا يعني من الاشياء اللي دفعتنا نحن كاعلام او كنقاد، كنا نعتب وننتقد الاتحاد الكره ان نقف ونساند هذا الاتحاد، ونسعى من خلال هذا المسانده الى انه يكون في منتخب يعني جيد، ومنتخب يحقق الطموح ولو بالحد الادنى يعني. استاذ فرحان المنتصر، مدير عام الاعلام بوزاره الشباب والرياضه اليمنيه، شرفتنا ونورتنا يا فندم. حياك الله، وانا سعيد انه اكون موجود ضيف عندكم او في هذا الاستوديو الكبير الذي نتابعه دائما ونسعد بما تقدمونه لنا من اخبار وتحليلات ولقاءات. واحنا نتمنى يمنا سعيدا كما تعودنا دائما، ان شاء الله يعود اليمن السعيد لينا ولامتنا العربيه دائما قويا عزيزا. شكرا يا فندم. شكرا لك. مشاهدينا، انتهت حلقتنا النهارده من استاد العرب، الاسبوع الجاي حلقه جديده ان شاء الله.